السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمود سليمان من قناة TTA Technical and Time Analysis للتحليل الزمني والفني. وموضوعنا النهاردة عن المتوسطات وازاي ان احنا نقدر نطبقها وازاي نتاجر بيها وازاي ان احنا نظهرها على برنامج اللي احنا شغالين عليه اللي هو جاناليست بروفيشنال 5. ولو في وقت ان شاء الله هنتكلم عن حاجة اسمها صليب الموت او تقاطع الموت، وازاي ان ده خطر ولما يظهر معاك على السهم لازم تخرج في اسرع وقت، وازاي ان احنا نستفاد بالموضوع ده هو في المتاجرة بتاعتنا. هنبدأ بإذن الله. ده البرنامج لو انت اول مرة بتتفرج عليه فهتلاقي ان شاء الله فيديو في الوصف بتاع الفيديو ده هو ازاي ان انت تنزله وتفتح الداتا وتنزلها وتحطها فين وكده. وهنزل لك برضك لينك محدث لتنزيل الداتا من صفحة على الفيسبوك. هنيجي هنا اهو بالنسبة هنيجي أول مرة هنفتح هنا نيو بورتفوليو. بيظهر معانا الحتة ده، هي بتختار المكان اللي انت حاطط فيه الداتا بتاعتك. فبنيجي هنا اهو مثلا بنيجي بتظهر معاك كلمة بورتفوليوز هنا ديت بالرموز لو انت عاوز الرمز، وبتيجي هنا اهو لو عاوز تعمل بحث عن الرمز بتاعك، او هنا اهو بتيجي سكيورتي كده اهو بتختار بالاسم. هنختار النهاردة كمثال توضيحي ان هو اي جي اكس 70. بتدوس هنا اهو تاني عشان ديت تخش جوه، وبتيجي في الحتة ده هي بتختار شموع. ماشي. طيب ديت بتدوس عليها بس عشان ايه السهم يبقى واضح معاك، والحتة ده هي علشان يكون معاك نافذة تقدر تشوف بيها كويس ايه اللي بيحصل لو انت عينيك مش هتلاحظ الحاجة اللي مكتوبة تحت هنا اهو. طيب بتيجي هنا اهو للحتة بتاعتنا، بتيجي للانديكيتور، بتختار هنا اهو الموفينج افريج اللي هو ده اهو، وتقوم دايس له ابلاي. طيب بتدوس عليه دبل كليك. هنا اهو بتختار الايه الاعدادات. طبعا ديت الاعدادات اللي انا حاططها افتراضيا للمؤشر، فهقول لحضرتك ازاي تغيرها. طبعا هو بينزل هنا اهو ديت السماكه بتاعه الخط، هو بينزل معاك بواحد وبينزل معاك بلون تاني تقريبا اللون الازرق. انت هنا هو هتختار اللون اللي على مزاجك. انا هنا هو مختار اللون الاحمر ومخلي الاتنين. وديت اللي هو ده هيبقى موفينج افريج رقم كام؟ ده موفينج افريج 50. باختصار شديد يعني في خلال ال50 شمعة اللي فاتوا متوسط السعر كام؟ الناس اللي معاها السهم متوسط السعر بتاعهم كام؟ ماشي. طيب بتغير الاعدادات ديت زي ما انا عاملها كده اهو، وتقوم دايس set as default وتقوم دايس اوكي. ماشي. ده اول واحد. بتيجي بعد كده على اللي بعده، ده هو مثلا بتقوم دايس له ابلاي. حلو. بيظهر معاك ده هو. طبعا هيظهر معاك واحد تاني، هيظهر معاك واحد، فانت بتدوس عليه دبل كليك وبتغير الاعدادات. اول حاجه بتدوس على اللون، بتختار اللون المناسب بالنسبه لك. ماشي. وبعدين ديت السماكه بتاعت الخط، وبعدين ديت بص ديت اللي هي البريود بتغيرها لفوق او لتحت كده اهو. ماشي. احنا عاوزين الموفينج افريج 200، وتقوم دايس له set as default وكده اهو وتقول له اوكي. بعد كده كل مره بتختار المؤشر ده هو تدوس له ابلاي بينزل اوتوماتيك بالشكل ده، مش محتاج ان انت تعدله تاني او تظبطه مره تانية. ماشي. بتيجي على اخر واحد هنا اهو مثلا وتقوم دايس له ايه ابلاي. بيظهر معاك كده اهو. طبعا برضك انا مغير فيه. بتختار من هنا اللون، تختار من هنا سماكة الخط قد ايه، وهنا بتختار اللي هي 14 وتقوم دايس له set as default وتدوس له اوكي. طيب كده احنا حطينا الموفينج افريج بتاعتنا وبدأت تظهر معانا. اقل واحد فيهم زي ما قلنا اللي هو اللون الازرق. طيب انت لو مضارب سريع فانت بتخش بمجرد ما بيخترق الموفينج افريج ده اهو باللون الازرق، وبتشوف سلوكه مع الموفينج افريج اللي بعد منه. تشوف هو هنا هو مثلا جه خبط فيه وبالبلدي كده تنح، مقدرش يعديه. فالموفينج افريج مادام فوق السعر فهو يعتبر مقاومة، ومادام مقدرش يعديه فديت علامة سلبية. بعد كده بتبدأ تنزل. طيب تقوم خارج على طول. طيب
عاوز تستنى تصبر لما يكسر الموفينج افريج التاني، ومجرد ما كسر كده اهو تاني يوم الصبح تقوم خارج من المؤشر او السهم. ماشي، بتنتظر علامة، مفيش اي علامة خالص. ماشي لحد هنا. هتقول لي يا محمود طب انا منتظر بقالي شهر ولا حاجة زي كده. انت مش مطالب من حضرتك ان انت تشتري او تبيع كل يوم. الكلام ده هو للناس البروفيشنال جدا والناس الهاي تريننج والمحترفين جدا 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 جدا. انت المطالب عندك ان انت تعمل حتى لو تريدة او كل شهر او شهرين بس يكون ناجحة، يكون افضل بكتير من ان انت تخش وتخسر ولا قدر الله، لان في الاخر احنا مش لاقيين فلوسنا في الشارع. طيب بنيجي هنا اهو هكذا. طيب احنا هنتكلم على حاجة مهمة جدا دلوقتي اسمها تقاطع الموت او صليب الموت. صليب الموت اللي هو تقاطع moving average او متوسط متحرك 50 مع متوسط متحرك 200. بمجرد ما تقاطعوا كده فدي علامة سلبية للسهم. بس يا محمود ده متأخرة جدا. هقول لحضرتك نيجي للعلامة ديت وهقول لحضرتك ايه العلامة السلبية اللي قبل منها. نيجي هنا اهو الحتة ده اهي اللي خرج هنا في اليوم ده اهو. ماشي ايا كان فهو باختصار خارج من السوق بقاله تقريبا كام؟ بقاله تقريبا 4 شهور أو 5 شهور منتظر علامة إيجابية للسوق، والعلامة الإيجابية لسه هتيجي هنا هو إن شاء الله لما نخترق المؤشر المتوسط متحرك 50. طيب إيه العلامة السلبية؟ نبدأ بالأول. أول حاجة أنت لو مضارب سريع فالموفينج أفريج السريع بتاعك ده أهو شغال معاك شغال معاك شغال معاك. خرجت هنا. مجرد ما خرجت هنا أنت تاني يوم خرجت إمتى؟ يوم 6 سبتمبر، وبتنتظر إن هو علامة إيجابية تاني. لكن إيه اللي حصل بعد كده؟ أكد معاك الخط إن هو كسر يوم 20 سبتمبر، كسر الموفينج افريج 50، حاول يطلع فوق منه ما قدرش. فدي كده علامات سلبيه. لو افترضنا ان انت متوسط الاجل فانت خرجت في الحته دي. اللي خرج يوم 20 سبتمبر خلاص ده ما شاء الله يعني حمى فلوسه بطريقه كبيره جدا جدا جدا. طيب انت مستثمر بعيد المدى، استنيت لما كسر هنا اهو في الحته دي، كسر ال 200، خلاص كده ديت علامة تأكيد ليك للخروج. وجي التأكيد الأكبر إن هو قام جه وقام تقاطع هنا في صليب الموت أو تقاطع الموت زي ما قلنا، وإداك تأكيد 100% إن تخرج من السهم أو المؤشر ده. طيب على الناحية التانية فالناحية برضك شغالة بالعكس. انت نيجي هنا اهو في الاتجاه الصاعد. ماشي هنا اهو ده في شهر مارس 2020 جه هنا اهو ده الموفينج افريج 200 تقاطع في جه المؤشر عدى الاول موفينج افريج 50، عدى الاول الموفينج افريج الصغير، بعد كده الموفينج افريج 50، بعد كده تقاطع ال 50 وطلع السريع فوق منه، ودي علامة إيجابية تانية. وبعدين ده كله لو انت بتديك اشارات ايجابيه، بعد كده تقاطع مع ال 200 فدي علامه رائعه. بعد كده اكد الموضوع ده ان ال 200 تقاطع مع ال 50. فلو افترضنا ان انت دخلت مع الموفينج افريج 50 في الحته دي او في الحته دي يا ربي، ماشي، فانت دخلت في بدايه الطلعه بتاعت السوق في شهر 4 2020. طيب نيجي نمشي مع المؤشر الأحمر. بص انت ماشي معاه ماشي معاه ماشي معاه، خرجت أول مرة تخرج استباقي في الحتة دي، ماشي، في وقعة من الوقعات وكده. طيب لو انت سريع فانت بتخرج بمجرد ما بيقطع المتوسط المتحرك السريع، تصبر شوية لحد ما يخش تاني. انت نخلينا مع المتوسط المتحرك 50. انت خرجت في الحتة دي ودخلت تاني لما طلع فوق منه. نشوف ايه اللي حصل بعد كده. ماشي معاك ماشي معاك، برضك قطع هنا اهو
عايز تخرج اخرج، متحفظ بتصبر وتشوف الوضع فيه ايه. كمل كمل كمل. جه هنا اهو قام قاطع، حاول يطلع منها ما قدرش، حاول يطلع فوق منه ما قدرش. واكد الموضوع ده اهو بعلامه سلبيه ان هما متوسط المتحرك بتاعك اللي هو ده اهو السريع بتاعنا اللي احنا عاملينه على 14 تقاطع مع ال 50. فدي دي علامه سلبيه اهو ان هو نزل تحت ال 50 وتقاطع ال 14 مع ال 50. وتصبر تصبر تصبر لحد دي كلها واقعه من وقعات السوق. ماشي. الوقعة بتاعة مارس 2021 انت بره السوق، لحد لما بدأ يديلك إشارة إيجابية تانية إن هو طلع هنا أهو فوق المتوسط متحرك 200، وطلع بعد كده فوق المتوسط متحرك 50، وبعدين تقاطع ده كله. دي كلها علامات إيجابية تاني بتظهر معاك مرة تانية، وهكذا تدنك معاه لحد ما جيت في الحتة دي. لو انت سريع خرجت، لو انت متحفظ او متوسط الاجل خرجت في الحتة دي او هنا اهو. ماشي. السوق اتهبد، مؤشر انهار. شوف من اليوم ده اهو اللي خرج في اليوم ده اهو كان المؤشر ساعتها 2780 تقريبا. شوف دلوقتي المؤشر كام؟ انت بتتكلم في 1800، يعني اكتر من 1000 نقطة كاملين وزيادة. انت بره السوق منتظر فرصة ايجابية للدخول مرة تانية. دخلت تاني امتى؟ دخلت تاني في الحتة دي بمجرد ما جه لقيته ان هو مقدرش يطلع فوق ال200 وجاي بدأ ينزل تاني وهيكسر، قمت خارج. وهكذا انتظرت في الحتة ديت مفيش. طيب لو انت سريع، لو انت سريع بتخش مع المتوسط الازرق وتخرج مع الاحمر. يعني بتخش هنا اهو وبتخرج بمجرد ما يجي يقطع تاني او يكسره مرة تانية. ماشي. يعني هو انت دخلت في الحتة ده هي وطلع فوق منه، وبعدين لحد لما جيب هنا قمة وخرجت في الحتة دي. بس كده. اتمنى ان الموضوع يكون واضح بالنسبة لحضراتكم، وكل سنة وحضراتكم طيبين، وكل عام وانتم بخير بمناسبة عيد الفطر المبارك. واتمنى لحضراتكم جميعا كل الربحية، واشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.